واحد ولد شاب دري ما قرا شيء، ولكن تعاطى الموسيقى وحب الموسيقى، ولا مغني تيغني في الحفلات وفي العراسات وفي المناسبات، وتشهر واحد الشهرة كبيره. ومن بعد ولا تيخدم في الفنادق، في les discothèques كما يقولوا، المراقص ديال الفنادق، داخل الفنادق تيغني. دار واحد الجوقه ديالو ولا معروف. واحد الوقت بقى تيغني في احسن فندق في واحد المدينة من المدن العتيقة ديال المغرب، بلا ما تكون سميتها. ولا تيغني تما وتعرف عند الناس. وهذيك المحل فين تيغني في ذاك الفندق اللي لكم هي مرقص، اي فيه خمور، فيه كذا، فيه كذا، فيه كذا. تعرفوا المراقص. الناس مع ان مول الفندق تيخلص الجوقه اللي معاه، ولكن اللي تيهمو واللي تيربح فيه بزاف هي الغرامات اللي تيغرموا عليه الناس. حنا تعرفوا الغرامه. الغرامة بداتنا من الشيخات بكري. الشيخات تيغرموا عليها، تيعلقوا عليها، والطباله والغياطه ديما تيعلقوا لهم الناس. مشات في التقاليد والاعراف ديالنا هاد الغرامه. وكان هاد السيد لما تيدخل داك المرقص باش يغني، كانوا الناس بحال تيتسناوه غير تيدخل، تيبقاو يغوتوا. ومن تيبدا يغني، كما قلت لكم، الغرامات ما تيوقفوش، وكان تيدخل فلوس مزيان. من بين الزبناء ديال داك الفندق كانت واحد البنت جميلة وجميلة جدا حسب الشهود، حسب الناس ديال الضابط القضائي اللي تصنتوا ليها، حسب الناس اللي عرفوها، جميله. وكانت تجي لذاك الفندق وكانت تثبت في ذاك الفندق، مع ان ذاك الفندق من الفنادق الفخمه في ديك المدينه. وساكنه تما، شاده واحد la suite وتاكل تما. لما تجي، كانت تجي من الشمال، لما تجي تاكل تما في الفندق، تشرب تما، تتنعس تما، وفي الليل تتهبط المرقص. كانت كل مرة تينوض داك الشاب يغني، تتنوض تغرم عليه بالمعقول، اي كما تيديروا البعض، تتشوف في les vidéos، تتوقف ليه على راسو، تبقى ترمي عليه الفلوس هكا، ترمي عليه، ترمي عليه، ترمي عليه، مرة 2000 درهم، مرة 4000 درهم، مرة 5000 درهم. لما تترشق ليها وتتكون ناشطة شاربة مع راسها مزيان، تترمي عليه حتى مليون، مليون ونص، تيماش. اي ولا داك الولد تيتمناوها تجي وتيتمناوها تدخل، ولا هو تيتقرب ليها وهي بغاتو يتقرب ليها. ولا من تيسالي من واحد الاغنية باش يرتاح او باش ينوض شي واحد اخر يدير شي وجيبه، كما تنقولوا، شي واحد اخر يغني، تيجلس معاها في الطابله اللي هي فيها. هذيك الطابله اللي هي فيها، النهار الاول كانت تجي تجلس فيها هي واحد السيد. قالت لي بان هذا راجلي وبانه عايشين في اسبانيا. من بعد ولات تجي وحده، تتقول راجلي مشى لاسبانيا. دار معها معرفة ودارت معها علاقة، وبقات تتهلا فيه بزاف بالفلوس، زيادة على الغرامة اللي تتعطيه. كانت تدور عليه، تدور معاه بينه وبينها. انت تبغي تمشي، تقول لي دير هذا الشيء في جيبك، هذا الشيء ديالك ماشي ديال الغرامه. تعرف عليها مزيان وتعلق بها، والدافع كان هو الفلوس اللي تتعطيه، ناهيك على الجمال ديالها. وبقى تراعيها وتتسناها فوقاش تدخل، والعلاقة جات توطات بيناتهم، توطدت بينهم العلاقه، حتى ولا تيخرج معاها، ولاو تيتعشاو بجوج، تيتلاقاو بجوج في النهار، تيفيق على ودها، تيمشيو هنا وهنا وهنا وهنا. ولا تيدخل عندها البيت في l'hôtel. ولا تتقول لي نسافروا هاد الليلة اللي ما خدامش نسافروا. ولا تتسافر مع لهاد الجي ولهاد الجي، ديما هي اللي تتخلص. عندها واحد الطوموبيل غالية غالية ومزيانه، هو عنده واحد الطوموبيل عاديه. تمشي في ديك الطوموبيل الغالية ديالها وتدي فين ما بغا. دارهم في الجبل. واحد النهار قالت لي بغيت نشوف عائلتك، وكان قرب العيد كبير، ومشات عنده لعائلته ورحبوا بها، puisque كان العيد كبير، عيد الاضحى. قالت لهم واش كاين شي حد هنا تيبيع الخرفان، تيبيع الحواله في هذه الجهه، ولكن يكونوا حواله مزيانين؟ ديك المنطقة فين مشاو، هذيك المنطقة معروف بناس عندهم ماشية مزيانه في الجبل وعندهم حواله مزيانين. ودا عند واحد مول الحواله، قالت لي غير وري لي فين كاين هذا السيد. شرات حولي لوالديه، شرات حولي لختو، شرات حولي لخوه، شرات حولي لواحد الجيران ديالهم، اي شرات تقريبا واحد 10 الحواله من اغلى الحواله، فرقتهم تما. عائلته زاد بغاوها وحبوها مزيان، وجلست معاهم واحد 3 ايام وهي تتاكل داكشي تياكلو وتتخسر، وجيبوا هادي وزيدوا هادي وجيبوا هادي وزيدوا هادي. رجعوا للمدينة اللي هما فيها، رجعوا للمدينة وتتغيب عليه واحد الوقت، تتقول لي انا غنسافر، غنمشي اسبانيا عند راجلي. تتغيب واحد 10 ايام ولا 15 يوم، تتعاود تجي دوز معاه واحد الاسبوع هي وياه. في الاخر ولات تتقول ليه شوف، انا راه ما مفاهماش انا وداك الراجل ديالي، راه ما فاهماش انا وياه، وراه ما تمشي من هنا تمشي عند والديا، راه قليل فاش تمشي عنده، وراك تتشوفو هو تيجي عندي مرة في الشهر ولا ما عرفت، ما بقيناش مفاهمين. ولكن شوف اش غنقول لك، شوف الا كنا بغيتي تتزوج بيا نتزوجوا انا وياك، انا ما يهمنيش هاد الخدمة ديالك اللي تتخدم دابا ولا هاد الفلوس اللي تتدخل، انا قاده بك، بقى غير جالس. الولد قال له ودي انا محمل واحد المسؤولية ديال الزوق ديالي، محمل المسؤولية ديال الوالدين ديالي. انا اش غنقول لك، انا نقد نتزوج بك وانا نبقى في شغلي ونبقى في خدمتي. قالت لي ودي شوف شتي اش غنديرو، puisque انت عندك مشاكل وانا باقي ما عنديش مشاكل مع راجلي، نبقاو بحال مجوجين، انا تنبغيك وانت تتبغيني، ونبقاو غاديين هكا، انا خليله ديالك وانت خليل ديالي. اتفقوا على هذا الشيء. البنت، هذيك البنت تتشرب، هو ما تيشربش، ولكن استطاعت لما تتخرج هي وياه تمشي شي مدينة تتقول له على الاقل انا تنشرب. تيمشيو لشي اوتيل اخر، تيمشيو لشي ديسكوتيك، تيمشيو شي restaurant فيها الشراب، تتقول له وحشوم انا تنشرب انت ما تشربش شيء، ودير غير قدامك شي بيره، دير غير شي كاس الويسكي، دير غير كذا، دير غير كذا. بقات غادا معاه في هاد المنوال، ما تيقدش يقول لها لا، ولا تيشرب معاها، ولا تيشرب. دخل في الشراب ولفو، ما قدش يرجع marche arrière، ولا تيشرب حتى ما رجع لخدمته، ولا تيطلب كاس ديال ويسكي ونوض يغني، طلب شراب ونوض يغني. المعلم ديالو اللي غنقولوا من لوطيل جاتهم جناتي والناس نيت دابا مع البلية هي هذيك، وراه خدام عنده، وهو راه تيبغي مول ديسكوتيك، تيبغي غير الناس السكيريه، اش غيبغي من غير السكيريه؟ وتيقول لي الا غنى مزيان راه غينشط مزيان وغيجيب لي client مزيان وكذا وكذا. وراك بحال تبلا معاها في الشرابات، تبلا. دوز معاها واحد المدة تقريبا ديال 8 شهور، وديك السيدة تتجي وما تغيراتش، باقا كيما كانت، تخسر عليه، تسافر معاه، قضيو الليل بجوج عايشين. تقول لي تفكر داركم، هاك دير داركم، يلا نمشيو عند داركم. ولكن من بعد واحد النهار قالت لي واحد السر، قالت لي شوف، انا مخبي عليك واحد القضيه، عمري ما بغيت نقولها لك وعمرك ما شتيني تنديرها، انا تندير المخدرات، انا مبليه بالمخدرات، ولكن ماشي مخدرات ديال البؤساء والفقراء، ولكن المخدرات القويه. بلا ما نجبدوا الاسم ديال هذا المخدر اللي تدير، ولكن من مخدر غالي، وراكم تتعرفوه، غالي غالي والثمن ديالو بزاف. في ذاك الوقيته كان داك المخدر يلاه بدا يتنشر في المغرب، وكان الغرام تيدير 1500 درهم، من بعد ولا تيدير 1300 درهم، من بعد 1000 درهم، دابا راه غادي فهاد الميزان هذا. الله يحفظنا ويحفظكم ويحفظ وليداتكم منه، لان اللي مشى تقاص هذا المخدر هذا حط عليه يديه، كما تيقولوا تينعتوه الناس بالبيضه، ما نقولش سميتو، تيقول لي البيضه. هاد المصيبة هذه اللي قرب ليها، راه لا قرب ليها مرة واحدة راه ما يرجعش marche arrière، ما كاينش marche arrière. خرجت على الناس، خرجت على شباب، خرجت على عائلات. ورغم الغلاء ديالها كانت هي السيدة قدامه هو، لما صرحات ليه وقالت ليه شنو كاين، ولا تدير قدامه داكشي بالعلالي، تتشم قدامه، ولا تتقول ليه هو غير جرب، غير جرب وتشوف، غير جرب. دفعته الشراب. ودفعته في الاخر يبقى يستعمل ذاك المخدر معاها. بقى تيديرو، حس بديك النشوة وديك اللذة ديالو وداك الشيء اللي فيه، كيما تصيدوا فيه بزاف ديال الناس في الضربة الاولى وتصيدوا، ولا حتى هو مبلي معاها، ولا مبلي. وهنا دازت الخطة الثانية ديالها اللي بغات هي. الخطة الثانيه، هو مغني معروف ومشهور، مغني شعبي وكل شيء تيبغيه، وعرفته بانه تيمشي للحفلات في الديور وفي الفيلات وعند الناس. شافت الناس الشباب اللي تيجيو عنده الديسكوتيك تيجلسوا معاه، ولاد الاغنياء، ولاد اللي لاباس عليهم، وقالت لي: شوف نقول لك واحد القضيه، انا راه عندي منين نجيب هاد السلعة هادي، نقول لك من هنا عندي منين نجيبها، وراه ما كاينش اللي يجيبها وقليل اللي يجيبها، تعرف هي خطيره. الا بان لك شي واحد تيدير وهذا وبغى قولها ليا، الا بغى شي واحد نسخر ليه قولها ليا. قال لها: كاين وكاين تا شوم تيديروها تانا تما وهذا وهذا. قالت لي: انا غنقص عليهم في الثمن، خدم ولا بغيتي تخدم على راسك وندبروا، انت ما تخسر والو، خليني انا معاهم. هنا بدا داك الولد تيعرض هاد الخدمة ديالو على بعض الناس او بعض الشباب من الناس ولاد les bourgeois اللي تيجيو لتما. من تيشوفهم تيديروا ديك الغبرة او اللي تقرب منه تيقول ليه: الا كنتي شي نهار بغيتي الغبرة انا معاك، راه كاينه واحد السيدة ديالي تتجيبها ورخيصه وكذا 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 وكذا. ولا تيجيب ليها ال client، ولا تيجيب ليها ال client، واحد تعرف على الاخر، واحد تعرف على الاخر، واحد تعرف على الاخر، حتى ولات مشهورة بداك المجال ديال الناس دوك المتعاطين لهذا النوع ديال المخدرات، ولات معروفة عندهم. ولات هو كل مرة تقول: دير هذه في جيبك، خشي هذه في جيبك، هكا تصيفطها لامك، تصيفطها لباك. هو ولا شاد الفلوس وشادو الشراب وشادو المخدر، ولا مكتف حاصل، خصو في الليل ولا خصو يشرب، تيطلع هو وياها داك البيت ديالها تيشربوا، تيمشيو ولا تيدير حتى هو المخدر، ولا تيبغيها، ولا مكتف وهي شاده فيه ومتبته، تقول ليه: ها تبع الخدمة ديالك، تبع الغنى ديالك، ما تقولش لي كذا كذا، خدم كل ليله، دير هادي دير هادي، ما خصكش تخرج من الخدمة ديالك، بها تنجيبوا ال client وبها تنتعرفوا على الناس. واحد النهار قالت لي: شوف، انا راجلي عرفنا، عرف هاد l'hôtel اللي تنجي ليه، وعرفك انا تتجلس معايا، وعرف انا تتخرج معايا، راه البرقاقه كثار. دابا عرفتي غادي نكريو، انا غادي نكري ولا غادي نشري، خصنا نقلبو شي appartement تكون معزولة في شي جهه، ولا شي appartement في شي عمارة تكون معزولة مقرا، وغادي نكري. قال لها: هادي مزيانه. بقات تتقلب ولقات واحد السمسار اللي وراها des appartements ديال الكرا، وراها des appartements ديال الشراء. او هي شري واحد l'appartement هي اللي عجبتها، جات في واحد مجمع سكني وجات معزوله، هذيك l'appartement جات معزولة وسط العمارات. شراتها وحضر لها لما شراتها، وقالت لي: هذا هو البيت ديالنا وهذا هو السكن ديالي انا وياك، اما تما الى الراجل بغى يجي نمشي l'hôtel، اما الا بغينا ناكلو ونشربو ونتعزلو ونقصرو هذا نجيو هنا. فعلا ولا شبه مزوج بها، اي من تيخرج من الخدمة ديالو تيسالي تيمشي l'appartement، وتا هي تمشي l'appartement. هي المهمة ديالها ولات تتلاقى مع ال client اللي دبر عليها هما، اللي يدبر عليهم هو، تجيبهم ليه، تجيبهم ليها، تدبر معاهم. ودوك اللي شي كيما قلت لكم، شي ورا شي، شي ورا شي، ولات معروفه، شي تدير معاه rendez-vous في l'hôtel، شي في الديسكوتيك، شي في الزنقة الفلانيه، شي في الزنقة الفلانيه، وخدامه على راسها. السيد ما بقاش في هذا العالم، السيد ما بقاش هنا، يدخل يغني d'accord ومن بعد انا فاليها. مرة مرة تيجي راجلها، تيجي وتيجلس معها واحد الوقت، يومين شي حاجه، تيمشي في حالته. ولكن تبين من بعد انك راجلها هو transporteur، هو النقال، هو اللي تيجيب السلعه. هذاك راجلها تيجيبها ليها، ولكن هي بديك السيارة الفخمه وداك الجمال ديالها وداك اللي تتبان بنت عائلة وبنت الناس، تتبان برجوازيه، كانت تخدم بالفن، كانت تعزل ال client اللي عندهم فلوس وما تتقبلش ال client اللي ما عندهمش فلوس. ال client اللي عندهم فلوس. من الطبقة البرجوازيه، من الطبقة الغنيه، تتعزلهم، ودارت واحد جمع ديال الضحايا ديالها، واحد العدد كبير ديال الضحايا ديالها اللي دارتهم ولا تستغلهم. جيب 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 جيب، هاك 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 هاك، وهي تدير، تتشرب وتستعمل ذاك المخدر حتى هي مبليه به، حسب ما عطى البحث في الاخر انها مبليه وخدامه، وذاك الراجل تيجيب وهي تتخدم، ولا تمشي معاه من مدينة لمدينه، ولا تتعرف مع ناس من غير ديك المدينة اللي هي عايشه فيها تما معاه، ولا تتسافر، يلا نمشيو للرباط، راه كاين واحد جوج الناس ضروري الساعه، يلا معايا لكازا، تدير بجنبها مع هو مغني معروف وكذا وكذا وكذا، تديروا couverture، تديروا غطاء ديالها، يلا نمشيو للفاس، يلا نمشيو لتطوان، يلا معايا. من تيكون جالس وما خدامش، لانه هو كان تيخدم ليلة بليله، كان واحد الوقت يخدم كل ليلة كما تيقولوا، ولكن بعد هذا بقى تيخدم ليلة بليلة بحجة انه عيا او انه كذا انه كذا. في ذاك الوقت الفراغ عنده تتشد مع الطريق، تمشي عند اللي تيتسناوها، كل واحد شحال بغا، حتى ولات تعطي البعد ماشي غير المستهلكين، بعد المتاجرين اللي ولاو تياخذوا منها وتيعاودوا يبيعوا. هذيك الدار اللي شرات وفرشتها وقادتها، ولات تتعيش هي وياه تما، ولات تستقطب لها، تجيب واحد العدد ديال المستهلكين اللي تيجيو تما، بنات ولاد. جابت الشراب لديك الدار، عمرتها بالشرابات، درت فيها واحد الطابله ديال القمر، ديال البوكر، ولات تجيب. هاد البيت فيه وحدين تيقمروا وتيشربوا، هاد البيت فيه الموسيقى، وحدين خدامين تياخذوا داك المخدر، هاد البيت خدامين تياكلوا فيه. جابت واحد الخدامة معاها، تيقولوا جابتها معاها من الشمال ومن قبل الطياب وداك الشيء. استغلت الاساس استغلته ديال داك المجمع السكني، ولا تتسخر، جيب لي هادي، جيب لي هادي، تيجيب كوكا، تيجيب كادو، تتهلا فيه، ولا خدام مع هذاك الحارس، ولا خدام معاها. ساتر عليها حتى هو، تيقول لها اشنو كاين، رد البال طوموبيلتها، اي خبار يقولها لها. تتقول لي ياك ماشي جيران نسمعوا شي حاجه، تقول لها حتى واحد ماشكا، انا رد البال، ياك ماشي واحد كذا كان واقف هنا وسكيتي فيه، وقف لي قدام الباب، تيقول لها لا، ولا داك الحارس خدام معاها. وصاحبنا معني بالامر ولا انسان مخمر مهلوك بالمخدرات، ولا مرة يخدم ولا 4 ايام ما يخدمش، تيطيح مريض جالس، ما بقاش هو هذاك. ديك الجوقه اللي هو معاها جابوا واحد المغني ولا تيبلاصيه، داك المغني ولا شاد تقريبا بلاصتو، ولا تيغيب بالسيمانه ب10 ايام. هي تديه وتتقول له تخدم، انت تمشي تخدم، باش تقول ليه شكون هو هذاك، تيقول هذاك فلان. شكون هو هذاك؟ هذاك تيجي عندنا؟ لا. وشكون ولد من هذاك؟ لا باس عليه، كذا كذا. ولا هو تيوريها الضحايا ديالها اللي هي تمشي تجلس حداهم وتجبدهم وتتبغي تطمعهم فيها، ولكن انت تشدهم تدوزهم المخدرات. وهاد السيدة هادي مالها ما تفضحاتش؟ هاد السيدة مالها؟ البوليس فينا هما؟ فينا هما البوليس؟ على مول لوطيل كامبو ما يعرفهاش، الملك ديال الديسكوتيك كامبو، الجوقه اللي معاها ما تعرفوهاش. كان هناك عطب، كان هناك مشكل، لان اللي غنقولوا حنا نقولوا ويلا البوليس، هاد السيدة كاع دايرة هاد الشيء والبوليس ما كاينش في هذا العالم، ولا تتبيع وتشري وكذا ودارت لاباس، وتقريبا كما تيقولوا الناس واحد 3 سنين وهي خدامه على راسها. عرفتي شنو هي 3 سنين؟ عرفتي شحال ديال الفلوس، شحال ديال الملاير ديال الفلوس، تخدم في الزنقة وتسافر وتمشي وكذا، وغادا مع هذاك السيد مسكين داير بحال شي كلب تتركبوا معاها، ولا تجيب للدار، راك تشوف عندهم فلوس تجيبهم من الدار ولا تيجيو للدار. ولكن خلال البحث تبين بان واحد السيد هو اللي تيمد لها يد المساعده، وهو واحد الشرطي، واحد الضابط. هاد الضابط ماشي كان غير ضابط، كان ضابط ممتاز، وكان هاد الضابط مشهور في ديك المدينه، واحد الشهرة كبيره، وكان في الشرطة القضائيه، وكان مكلل بالمخدرات، وكان معروف بانه صعيب واعر واعر، ما يرحمش ما يرحمش. تعرف بانه دخل في علاقة بها. ولا تيشد رشاوي من عندها، ولا تيحميها، ولا تيوعيها، ولا تيقول لها عيقي ردي بالك كذا كذا. لانه هو من تيجيو معلومات من شي وحدين تيقول لي راه واحد خيتي اش تدير اش تدير، وتيجي للديسكوتيك باش يجلس تما، تيظنوا دوك المخبر اللي عطاوه المعلومات بانه راه جا باش يتاكد منها، هو راه جا باش يقول لها ردي بالك باش ياخذ من عندها. كان تيوصل عليها حتى لديك الدار ولكن ما تيدقش. كان تيوصل لديك الدار كيما اتفق معاه تيستقبلوا ال concierge ديال ديك العماره، هو تيستقبلو، تيقول تسنى نعيط عليها، ها هي غتجي دابا، ها هي غتجي دابا. وهذا ال concierge هو اللي فتحو، هو اللي قال لهم كان البحث في هذه القضيه، وقعت واحد الجريمه انا نقولها لكم، هو اللي قال لهم راه فلان كان تيجي وكنت نخرج نعيط ليه باش يتصل به، تتركب معاه في الطوموبيل ومن بعد تتنزل وديما هزه في يديها، اي هزه في يديها فلوس، ديما شاده بغيت تطلع معاه تجلس معاه وتنزل، ما تيهضروش كاع. قال لهم هذاك السيد راه معروف وتيخاف منه كل شيء، وانا براسي تنخاف منه في ذاك الوقت، ماشي في هذا الوقت. ذاك الوقت اللي كانوا شي ناس مستغلين السلطه ومستغلين ال poste ديالهم وديال واحد الهيبه، واخا كانوا الناس ظلامه بزاف، كانوا بكري لا في الامن لا في غير الامن لا في الدرك لا في كذا، كانوا بعض الناس مني اذا شتيه يبان لك العافيه خارجه منه، واعر وخطير وكذا وتيخدم وتيشد، ولكن هو في الداخل هو تيدبر راسو، تيدبر من هنا يدبر من هنا يدبر من هنا، ولكن كلشي تيخاف من واحد من تيقد يهضر، تيدي الناس ويلقي القبض على المجرمين ويديهم، ولكن تعرف كيلعب في جهه اخرى. بحال هذا كان عنده ما هو معروف بالغدر، كان غديدير، كان غدار، تبين الخدمه الرؤساء ديالو، الخدمه المواطنين وفلان فلان فلان فلان، هو خدام تيطحن من تحتها، يغطي على هذا، يغطي على مول الشراب، يغطي على مول كذا، يغطي على مول المخدرات. والغريب ذاك الوقت كان مثلا في الثمانينات كانت السلطه القضائيه، مثلا هذا القسم مكلف شي حاجه هو اللي مكلف بها، هذا مكلف بالاماكن العموميه هما اللي مكلف بالاماكن العموميه، هادو مكلفين بالسرقات المشدده، مكلفين بالسرقات المشدده، هادو مكلفين بالفرقه الجنائيه، الفرقه الجنائيه، هادو مكلفين مثلا المخدرات، فرقه المخدرات. حنا نيت كنا في ذاك الوقت انا تنوقروا الفرقه ديال المخدرات، تنعرفوا شي واحد اخويا تيبيع تيكره، تنجيو نقولوها لهم هما سير اخويا ليه. الحمد لله ما بقاش اليوم ما بقاش ديك الاختصاصات العوجه اللي كانت. اليوم اي واحد خرج على القانون بحال تدبوس تيمشيو ليه، اي فرقه تمشي ليه، اي فرقه تمشي ليه، يتسطحوا ما يمشيو ليه، la PJ تمشي ليه، la BAC يمشيو ليه، موالين الدائره نزلوا عليه. راك تشوفوا دابا ناس تيبيعوا المخدرات وكذا، راه طاح اللي طاح في يدهم تيديوه، ما بقاش يرد بالو غير من فلان وفلان وفلان، الاخرين ما يخافش منهم، اليوم يرد بالو من كل شيء. واحد النهار هاد السيده خرجت، هنا في غير داخل البوليس في الامر، هاد السيده خرجت تجري في الليل وعيطت على ال concierge وقالت لي الطوموبيل ما بغاش démarrer ليا. جا ال concierge طلع حل داك ال capot، نضربوا على ال batterie، نضربوا على هادي، نضربوا على هادي. قالت لي عتقني، شوف لي شي واحد ي démarrer ليا الطوموبيل. مشى دق على واحد السيد تيفهم شويه في la mécanique، جا قلت له انا مزوقه فيك السربيه الشريف، راه عندي واحد الشغل مهم، démarrer الطوموبيل. الاخر بدا تي démarrer كذا كذا، قال له ودي هاد ال batterie راه ميت، راه خليتي الراديو شاعل، هو راه خوا ال batterie، خوا ال batterie، دابا خصك batterie باش غ démarrer. ملي غتجيبوا لي batterie واش تمشي تشري؟ ماشي الليل هذا، ملي غنجيبوا لك ال batterie هذا الليل هذا؟ قال اخويا ما عندي ما ندير لك. مشى في حالاتهم. قالت لي صافي سيدي غير سير. دورات ما مشى. قالت الاستاذ شوف عتقني، ال concierge عتقني، سي جيب لي طاكسي، سي جيب لي طاكسي، واحد السيده عندي سخفات، واحد البنت سخفات. قال لي واخا. مشى تيجري هو جاب واحد الطاكسي، هبطات هي قالت له الطاكسي خدم معايا واللي بغيتي غنعطيه لك، راه واحد السيده من عائلتي سخفات لينا في الدار. دخلت، دخل معها العساس، خرج واحد السيده مغمى عليها، حيه ولكن مغمى عليها. دخلوها في الطاكسي، قالت العساس طلع طلع هاك الفلوس، مدات ليه واحد خموسه ديال الفلوس كما تنقولوا، شد الفلوس عرفها هي بزاف، قالت لي تهلا في مول الطاكسي، هاد شوف انا عطيته تهلا فيه. شد فلوس تقريبا عطاتو واحد 2000 درهم، قال مول الطاكسي زيد ديوها للمستشفى. قالت لي غير سير سير معاها، سير معاها، سير سير ناخذ الطوموبيل تبعك للمستشفى سير. هذاك العساس طميميع شد دوك الفلوس. مول الطاكسي تا هو قالت ليه راه عطيته 2000 درهم، راه يدور معاك، بانت ليه واحد 1000 درهم ولا 500 درهم معاك، وهما يديوها المستشفى المستعجلات. دخلوا ديك البنت المستعجلات. البنت دخلت المستعجلات، جا الطبيب قلبها وداك الشيء. الطبيب معلم قال لهم شكون اللي جا مع هاد البنت؟ قال لها شنو عندها؟ قال والله علم سيدي. اش تجي انتيا؟ قال لها انا غير العساس. فين عائلتها؟ فين باها، امها، خوها؟ وانا واحد السيدة تما ساكنة في appartement رقم 17، ديك السيدة ساكنة في 17. تعرف عساس جايبها من ما عرفاش واقع. هذيك السيدة الحاجة اللي تما عيطت ليا، خسرت لها الطوموبيل، باغا تجيبها هي، بغات تجيبها بالطوموبيل ديالها، خسرت لها الطوموبيل. مشيت جبت لها mécanique شافها قال لك batterie ميت. قالت لي عافاك خطفها لا تموت، خطفها ديها في هذا. جبت مول الطاكسي جبتها. قال لي واخا تسنى تما، تسنى هي غتمشي معاك، تسنى. ثبتوه، عيطوا البوليس، جات la permanence مع سيد الشرطة القضائيه، دخلوا قال لهم واحد السيد جا واحد خيتي وراه واخده شي مخدر هادي وراه ماتت. شدوا با العساس، اجي العساس، تعرف هاد السيده؟ سيدي راه مع الحاجة في appartement 17 رقم 17، وهاد البنت راه ماتت. مالها؟ ها وماتت. الحاجة عطاتها له، تمشيو عند الحاجه، نديكم عند الحاجه، دابا نديكم عند الحاجه. هو قال لي دابا غدينا عند الحاجه. الناس ديال التشخيص القضائي بقاو خدوا البنت les empreintes باش يعرفوا شكون هي هاد البنت هادي. بنت عمرها واحد 26 عام، بنت جابوها غير باللباس الداخلي كما قالوا، مدور عليها واحد ليزار. مشاو البوليس اتجهوا للدار ديال المعنية بالامر، دقوا، حلت الحاجه، نعم سيدي، السلام عليكم. السلام، شكون اللي كاين هنايا؟ انا سيدي. شكون اللي كاين معاك؟ واه شي ضياف سيدي، شي ضياف. تيسمعوا الهضره، عباد الله، الكلام كذا كذا. دخل، اتصلوا بالنيابة العامه، قال لهم واحد البنت راه ماتت بواحد l'overdose، اي خدات شي مخدر قوي، خداتو راه ماتت، وداها غير العساس، وهاش كاين هاش كاين. والدار جينا عليها خرجنا واحد السيده، هاد السيدة هادي مشبوه فيها، تنعرفوها مشبوه فيها هاد السيدة هادي، ولكن الدار دخل واحد راه الدخاخن والهضره ديال الرجال والضحك داخل والموسيقى، ومن هنا خرجت هاد الدار. قال دخلوا عليهم، دخلوا عليهم شوفوا شنو كاين. هما يدخلوا لهم هذيك اللي ديك المسخوطه اللي نقولوا سميتها، تيقولوا العساس الحاجه، هي عطات البنت، هي عطات البنت حتى هي واخده المخدرات وسكرانه، عطات البنت العساس، قالت لي ديها تا من الطاكسي، ورجعت هي الدار عليها باش تكمل الهضرة وتكمل الكلام. راه عندها الضياف، هاد البيت راه فيه القماره، هاد البيت راه فيه وحدين تيدروكاو، هاد البيت راه فيه الفاسقات. دخلوا البوليس تيشوفوا الشرابات، عباد الله جالسين. تيقول واحد الضابط، قال لك حنا دخلنا، واحد خينا جمع واحد الربيعه، جمعها وخشاها في جيبو. دخل قال لي جبد شنو في جيبك، شنو في جيبك؟ جبد جبد، انا جيبك اش فيه؟ جبد، تلقى المخدر معروف. قال لي منين جاك هادشي؟ قال لي كلشي تيدير هادشي ماشي غير انا. منين جبتيه؟ تنجيو انا تنشري من عند الحاجه، من عند هاد خيتي هادي، ماشي قال لي الحاجه، هاد خيتي. شافوا الناس كلشي كما تنقولوا حنايا ماشي في هذا العالم. قلبوهم، جمعوهم، خرجوهم ثلاثة اللي لقاو عندهم ذاك المخدر جابهم. داروا التفتيش للدار ديال ديك الحاجه، واحد التفتيش، تيجبدوا واحد 300 غرام ديال داك المخدر، تيجبدوا فلوس حاطها غير في واحد المجر، منها فلوس مغربية وفرنسيه والدولار وداك الشيء جامعينو. تيجبدوا واحد stock ديال الشراب حاطاه في واحد القنت. تيهزو من تما واحد سبعة د الرجال، هزو واحد خمسة ديال البنات في واحد الحالة مقادين، كلشي مخربق. تيجمعوا ديك الكارطه وداك الشيء، داك البوكر كان تيلعبوا دوك من دوك القماره، والفلوس اللي حاطينها شي فوق شي. شوف السيدة داك المخدر اللي دايره، والناس اللي داك المخدر ما عطاوش قيمه لواحد البنت طاحت، واللي هي تقريبا جوج مربيه ليهم تما، ما خصات على غير هزت واحد عطاتها سير. يمكن كون داتها هي بالطوموبيل غتوصل les urgences، تقول لهم يا خويا داويوها وترجع للدار. وجمعوا داكشي كلهم، ومن بينهم سيدنا الموسيقي تما جالس تا هو معاهم. اهلا مغني، اهلا خويا، واش تدير هنا؟ اش تدير؟ مع الاخت هنا، نجيو الدار وكذا. تا هو جالس معاهم، تا هو مهزوز، داير داك المخدر وداير. دري مسكين كان جالس في واحد الديسكوتيك تيغني، جالس تيخدم على وليده، على دارهم ولا عائلته، جالس محبوب عند الناس. هبطت ديك الشيطان، شوف واش دارت ليه، جراته هو وجرت ديك الرباعه اللي معاها. وتعرفوا بانهم مدمنين على ذاك المخدر، عندهم القمر تما، عندهم الفساد في ديك الدار. تبين من خلال البحث، لما بحثوا معاه قالت لهم انا مجوجه وعندي راجلي. قال زعما راجلها ربما يجي غيحل المشكل. قال راجلك خصك تتصلي به ويجي عندنا. واتصلت براجلها اللي هو تبين بانه كان غير في الشمال، كان غير في طنجه، وجا. جا، قالت لي غير اجي، راه غير البوليس لقاوني مع شي حد وكذا، وقال لي عندك الخيانة الزوجيه. قال لها جيبي، الا بغيتي تخرجي، الا بغيتي تفلتي، جيبي راجلك حسن، كبي عليه هو. وهي لعبت ليه وهي مطوره وقالت نجيبو نجيبو، وراجلي غيسمح لي على الخيانة الزوجيه، وهذا الرجال اللي انا معاهم داكشي، راجلي قد لصق فيه هذا الشيء هذا. من جا الراجل، جا جبدوا الكاغيط ديال، لقاو الكاغيط غير مزورينو، كاغيط غير مزور، ماشي كاغيط، غير كنت تقول لهم هو اللي زورو. انا عارفه مجوجه به، هو تيقول اش من انا وياك مشينا عند سي صوبو غير بيدي، اش تقول في المطبعة وقادوا لينا، قلتي لي غير كانت شي حاجة جيت تعتقني وكذا وكذا وكذا، غير باش تسمى راجلي. ديال كاغيط مزور مع ذاك الراجل وجابته. البنت ماتت، كانت مزور. تبين بان السيارة الفخمه ديالها، لما عرضوا على الجمارك لقاو السيارة مسروقه، ومسروقه من اسبانيا، السيارة من الغاليات ديال 120 مليون، ديال 130 مليون، اللي كانت تتفاخر بها وتدور بها وتتهز بها السلعه، مصوبه لها البلايك ومصوبه لها كل شيء. ولكن هناك بعد الامنيين ديالنا ولا بعض الدركيين وبعض الشرطيين، لما تيكونوا خدامين في الخدمة ديالهم في السير في الشارع العام، كاين للاسف تيحترموا السيارات الفخمه، كاين تيحترموهم، كاين اللي تيدخل في ال barrage، في السد، في السدود، وخصنا نقلبوه وما تنقلبوش، حيت السيارة ديالو فخمه، حيت تيبان شخصية ça va بخير ça va. وهاد الناس اللي تيتحركوا بالمخدرات في البلاد، راك تشوفوهم، surtout هاد المخدرات القويه، كلهم عندهم سيارات فخمه، طوموبيلات واعرين. اولا واعرين مع حتى تشد الطريق، ثانيا واعرين باش يبان شخصيه، بقاو يحترموا بعض الناس. وهنا تنقول انا نقصد الشرطة والدرك في les barrages، في السدود، ما نبقاوش حاضين حنا غاديك 207 وديك البيكوب وديك الدارسيه مسكين جاي فيها مولاها وديك كذا كذا، وين نقول شد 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 la droite، شد la droite، الوريقات ديالك، حل هادي حل هادي. انا تيبقى فيه الحال، تندوز بعد السدود تنشوف تيقلبوا الطوموبيلات ديال العيانين اللي هما عيانين وخايفين مساكن، والاخرين تنحترموهم، ما تنخافوا منهم ولا ما عرفت. لما يكون عندنا تعليمات في واحد السد باش نقلبوا اي سيارة مشكوك فيها، اي سيارة مشكوك فيها، حتى السيارة الفخمه راه مشكوك فيها. حتى اذا كان عندنا مثلا واحد السيارة مبحوث عليها نوع مرسيدس فخمة وما عندناش الرقم ديالها، اي فخمة تدوز تقلب في الجناب. لما واحد السيارة جاية من واحد الاتجاه مشبوه فيه، واحد الطريق مشبوه فيها، تقلب، ما يهمكش بان الشخصية اللي فيها ولا كذا ولا كذا. راه كان ضابط شرطه قضائية في البراجات، ضباط الشرطة القضائية عنده حق التفتيش وعنده حق يقول واحد وقف سيدي، الوراق ديال السيارة من فضلك، نشوف ورق السياره، حل لي ال coffre، الله يكثر خيرك، خرج سيدي هاد الجهة كذا كذا، ما تكون شي حاله طارئه، بقاو حنا نمشيو غادوك مهلوكين. كاين اللي عنده 207 مسكين جاي غير من السوق، تيوقفوا كلشي، تيوقفوا فين ما مشى سر، فين ما مشى حبس حبس حبس. بقى تا هو تيضحك، الشاف الشاف السوق وصافي، واش شاف واش شاف هاك ولا كذا ولا كذا. الشيء خصو يتحيد، وراه الحمد لله تيتحيد، خص واحد يقوم بالعمل ديالو. نعم تماره باقا تماره بزاف، نعم خاص l'effectif، المدير العام الوطني مثلا، حتى نعرف انا خص l'effectif بزاف باش الناس يبقاو يخدموا 8 السوايع، ما يزيدوش اكثر، باش الناس يبقاو يريحوا شوية خاصه. كان المهم راه هي هذيك، حتى واحد اليوم ما يحصل على 400 ريال ولا 1000 ريال يبقى يقول لهم والله سمحوا لي، راه فيها الحبس. هذه خرجه درتها انايا بتنبيهات الزملاء ديالي. هذيك السيدة خرجت على هذا الجمع ديال الناس، ولكن هاد الناس تيستعملوا هذا الشيء هذا، راه تنقولها وتنقولها. والله اللي حط يدو في هذا المخدر، والله اللي قرب ليه الى رجع. معروف هذا الشيء، مش عندي انا، سولو سولو. والله اللي حط يدو في هذا المخدر لا رجع، والله ما يرجع حياته كلها. كاين اللي طب عائلته في الفلوس، كاين اللي خرج لعائلته، كاين اللي خرج عليها، دا لهم كل شيء، باع لهم كل شيء. كاين البنت اللي خرجت على دارهم، كاين اللي خرج رزقو. واحد السيد لقاوه تما حاصل مع هادو، تيعاود ليا العميد اللي كان في عين المكان، قال لي باع فيرما، باع فيرما ب 730 مليون باش باعها، فيرما ديالو، كان معروف هو تما. وبقى خسر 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 بشويه، وطلق براسو وجرى على ولادو وسكن عاوتاني في بوحدو، تيتحول من دار لدار، حتى بقى عايش بالصدقات ديال دوك اللي كانوا تيعرفوه ولقاوه في ديك الدار مع ديك خيتي. كيس هو باقي تيدير. واش هو كان ضحية ديالها؟ واش كان ضحية ديال واحد اخر طاح معاها، جات هو حصل تما، لقاوه مفضي، وتيقولها لهم بالعلاج: خرجت عليا، خرجت عليا البيضاء، خرجت عليا، خرجت عليا، كلشي مشى عليا.